تيجي معاه ولا عمرها في مره مشيت مختفي. مش عايز يظهر من 9 سنين بيكتب. مش عايز مليون متابع ولا بيحب يعظم نفسه. عايز صوته يكون مسموع يكون حواليه جو المنافسه. مؤمن ان هو احسن اعلى من الاعلى في المشهد. ماشي في اللي هو حبه صرف عليه من راتبه. ياما حلم بوقفه مسرح مشهد رسمه جوه عقله. حلم نفسه يوصل له احباط حياه دمر له قلبه. البعيد عارف عنه اكتر من قرايبه. حتى المدرس مره قال له مش هياكل عيش يا كابتن. دخل مع اللي حلمه زيه فشل هو لسه مكمل. امل بحياه مش تقليديه في مصر الموضوع يحزن. ليهم حق هي صعبة لو رمت كروت مختلفة. استنى شبه مستحيلة الا عندنا محترفة. مش بيدور على عائد الموضوع في قلبه. ودي طموحه جايبه الارض لكن طموحه في فريق. دي ارضي من غير فرص وقلم انا ازرعها. دي حرب بموت بحاول اعيش وانا اللي اكسبها. ده صعب تغير حياتك بيها شبه مستحيل. لكن في امل يبقى فرد الكون من دي. دي ارضي من غير فرص وقلم انا ازرعها. دي حرب بموت بحاول اعيش وانا اللي اكسبها. ده صعب تغير حياتك بيها شبه مستحيل. لكن في امل يبقى فرد الكون من دي. مضطرب محدش فاهمه مش بيتكلم عن نفسه. اهله بيقللوا منه اي حاجة عملها فشلت. ليهم حق الخوف عليه من عدم تكوين مستقبل. يظهر قروتك من نفسه الواقع الضعف مكتف قلبه. قال يحاول يمكن يوصل يبقى اشطر من اللي قبله. كان عنده هدف عايزه حاول فيه سهمه ما صبش. امن الوقعة وتعلم نشن تاني برضه ما صبش. واصبح واثق ان الخطة مش بتمشي بالظبط. اقل منه وصله للي عايزه فيقس اكتر. فبيخوض التحدي بنفسه خايف يشل برضه. عايز قصة خايف يتحبس في قفص روتينه. في يوم هيفاجئ الجميع هيعرفهم هو مين. مرة طموح مرة يائس. النهاردة متفائل مرة واثق مرة ثابت. وبكرة ده متشائم. ألف حد جوه نفسه نفسه يوصل للي عايزه. ألمه طالع من ألمه وراضي باللي ربه كاتبه. دي أرضي من غير فرصة وقلم أنا أزرعها. دي حرب